ثلاث طرقة بطينة مواطي ذيابه أبيض ملموم مقلوز مرتكز مرتفع متعلي مدهل اللذيذ سرحان اللي أراد العشاء قبل العشاء عدابه يقشعر الراس من جيلان اللي بعضها للوطا منها اللي يبتدي وادرهم اللي اصطفق وانحدر من فيض شعابه وجنبه الغربي اللي سال سايله وانحدر والتولت مدين حلي قلت بلقى بالجبل لا وسم ولا رسم والقى عليه كتابه ما درست الفيزياء والكيمياء لا شك عقلي قبل اعدي قال لي شفت للكفة بقايا مرمسة عن سوالي ترد الجابة تقول تعطيني تحية وفيه يوم جيت تهلي قلت عبسي قال عبسي جبل غطفان هو اصحابه خذ كلامه من هرج فيه قدام العرب ما زلي قلت ابي برهان قال انحدر للقور ولا اللابة والرموز اللي تحصل تراها تستحيج الحلي قلت تستاهل لحن مهجور مبطي ما حد غنابه الرعيل اللي يغني على البحر الطويل مولي يا وجودي وجد من ضايقه بالطلب قد ما العرب طلابه في زمان شين وابن الحلال من الظروف مقلي او وجودي وجد من شاف غبنه واحتزم واعتزى وخلوها قرابه يا حياة فيك يا هالضلع لين الروح من هالجسد تنسلي ابغى فارق ضجة المدن والعالم النصابة الكذابة وارفع على الثام برضا خلية خالية بالدجا واصلي واطلب اللي ما خبرته عن ضيوفه يسكر بابه والله اعلم قبل نمشي كم خويه بيمهلي.